بسم الله ما شاء الله. اخواتنا وحبايبنا شعب مصر الجميل، اتفرج على عالم اسماك البحر الاحمر. عرض اسماك للاسياد. تعالوا شوفوا الغردقه جميع انواع اسماكها الجميله قوي. بنقول لاخواتنا وحبايبنا احنا تجار جمله حلقه سمك الغردقه الكبيره، وده فرع التوزيع لمصر كلها. حليب سبعي، كشر فانوس، فرهودي، حليب اخضر. بنشكر كل التجار. ناجل، طنط شريفه طالعه من الكوافير. كل يوم استنظرونا في فيديو جديد. وكل اخواتنا المصريين اللي عايزين يفهموا في السمك اصحوا صلوا على النبي.